كاين راه قلنا لكم Bioderma هذاك ديال la zone intime. دابا انت حشمتي من الاطباء، ما حشمتيش من راجلك. سير الله يعطيك العذاب الخانزه. راجلك ما بغيتيش تبيضي ليه حتى بغيتي تولدي، راه غير ولدوك من كرشك. غير سيري تجلسي، ما عندك خلقه للمرأة. حالتك ويامك يخ على كنس. كنقلب الراجل تليفونه ما كنلقى فيه والو، كيبقى فيا الحال. وسيري بنيتي يا هدى يا اللي فيك الدوده، انا بغيت لك، انا اش بغيت لك؟ بغيت لك تقلبي تلقاي فيه الزكوكه ديال الدنيا والدين والمشاكل والازمات الدبلوماسية وتنوض الحرب والرقاطه. حافظي كي داير خويا؟ لاباس عليك؟ هاني بخير؟ صحتك بخير؟ امورك هانيه؟ بخير. شخصيتي الخدمة بكري اليوم، عييتي دابا حيت شحال ديما خدمتي، غادي تجمع عليك العيا، غتخسر. باقي ما جات عند صاحبك ولا باقي ما جات، باقي ما شافتش واقيلا. لا، صيفط لي واحد message دورت ليه ما جاوبنيش. والله كاين في نواكشوط، شفت ديك النهار حاط story كاين في نواكشوط، كاين في نواكشوط. صيفط لي message اليوم ما شفتوش. هاني بعدا. والله الا بخير وعلى خير. وسولوك دابا وحده تبت حافظ، ها هي انت جيت تقرا، اجي تشوف. هاي ها ديدي قالت لك حافظ، شتي؟ الموت هذا ثاني حافظ راح ميمتي يا كريم. شوفي حافظ ال patron l'ancien تاعو، شوفي تا باترونيت تا جاترونيت. انا بغيت الابيض كاملة، كبي عليك قرعه ديال المقاطع كاملة. وجابير، جابير ماشي ديال اتشي، اتشي راه الله يعمر لهم الدار، يمشيو يدعوني الشركة عاوتاني. والله جابير قال لعبه اللي كتبدي معاهم الخبز كامل، واش باقي ديك القضية زعما التفاوض المقايضة، نعطيهم خبز كامل كيعطيونا. كبي عليك اختي، خليه تقريبا شي 5 دقائق، من بعد ديري صابونه ديال الضوء من الفوق هكاك اختي، ودهني مزيان. عندك يقيسك عينك راه كيحرق في العينين، ما ديريش لوجهك، ديريها فوق ودوزيها على حناكك. حياتك ويا بغيتي تبياضي، انا عمر الخانزات الابيض ما كان معيار للجمال، كون كان معيار للجمال كاع ما نمشي نبقى نشاطر ترمتي كل نهار في البحر، لابسه غير string في البحر، والبحر ما فيه حد، تقولوا انتم ديوتيين حالتكم ويامكم، البحر ما فيه حد، تمشيو بوحده تنشرب باقلنا تما، تنسكسكم معاهم شوية الاجواء. هانو عزيزكم درت جابي الوالو دير المقاطع، انا درت جابي الوالو دير المقاطع. انت راه داك la peau عندك بزاف اختي، ما غاديش تبياض. فهمتي غلط، دويت على النتيجة ديال الماسكات. وراه النتيجة مزيانه. شوفي هاد الوجه على مزنات، ما داير لا ماكياج حتى شي خريه. ها ديري شوية الفلتر، خلات لي ما بانو كاملين. شوفي اختي فن، الله يحفظني يا ربي ولا الله ينصرني يا ربي على من عاداني. اي فين عايشه؟ انا اعيش في الجمهورية الاسلامية الموريتانيه. اختي شنو كتبيعي؟ الزكوكه ديال الدراري الصغار. تنبيع المنتجات التي اصورها لكم كل يوم في الموقع الاسفل. راه حرام عليكم تحقرونني وتطيحون علي الباطلة. وكبزونا الله يرحم لكم والدين شوية، كبزونا وبارطاجوا live مع الاخوان، يجيو شوية نجمعوا قبل ما نمشيو نقودوا في حالنا كاع. ضراتنا هي المعدة، عرقتها شوية بزاف، كنت بزاف اختي. الناس يا اختي لقيت شي ماكله زوينة وارتاحيت تنصرت. لقى عندي ولد كيقرا معايا وكندوي في القراية وشافوه قلب وجهي مشي قود مستقبلك هو الاول. كل صديقتي يعاوني في المدرسة، اويلي دابا يعاود يرجع، ماشي شي حاجة داكشي، دابا يعاود يرجع راس خليه عليها. راجلي كيشرب وهو كبر في اوروبا، واش عادي؟ عادي اختي، اللهم يشرب ولا يقحب. هو صراحة اللي تيشرب تيقحب بجوج، ولكن يعطيك الفلوس يكون ضريب، ما يضربك ما يطرشك ما ينهرك، وخليه يشرب اختي. هو حياته كاملة عايش في اوروبا، نهار تزوج بك انت غتبغي طير ليه الشراب، راجلك راه alcoolisé صافي، ما يمكنش يحبس هذاك الشيء. ما شاء الله تبارك الرحمن، تخلي القلب والخاطر والله. الله يحفظك اختي، ما يطول عمرك العزيزة. راجلي كوليسترول صعيب، انا فيا عذبني. فيك الكوليسترول حالتك وياك. انا تنضرب الدروه ديال الجمل كلها صحية، تنربي الكعاوي خويا. انا بغيت المغرب خاصني باش نلوز، نبقى ندير ريجيم مع كري. هاجر جيت لموريتانيا نشوفك، مرحبا بك الزين. I love you so much هاجر، I love you too so much دوغا. اختي راجلي كيشوف البنات مين يكون معايا، انت شوفي الرجال مين تكوني معاه. جات الاخر عاوتاني البساله. هاجر فاش كيجي راجلي دارنا كيبقاو معانا في الدار، ما كيخليوناش نخرجوا غير بجوج. فاش كيجي راجلي ودارنا ايوا قولوا لهم بغينا نخرجوا انا وراجلي، علاش غادي ديروا؟ سيروا لوطيل، قولوا لهم راجلي بغا يرتاح بغينا نمشيو لوطيل، سيروا كلوا في لوطيل وخرجوا وقت ما بغيتوا. نتوما داركم جايين نشرب باقي لكم عندهم، بغيتوا خليكم تخرجوا بوحدهم. راه فلوس الكرام ديال لوطيل تيضربوا داركم، وانتم ما تسكسكوا على راحتكم، ما تدوشوا على راحتكم. ها الزمر الاحمر مقابلينكم، فيما غادي لاصقين فيكم كي الصاك. فلوس داكشي كتخسروا سيروا خذوا اوطيل ايبيس غير 300 درهم انت وراجلك، وسيروا اختي وداكشي زوين ونقي و couvre-lit ما تجمعي ما تخراي، والفطور وفطري وخرجي. انا راجلي في العلاقة يعنفني ويقول لي الكلام الخاسر وما كيخزرنيش وكيخزرنيش. راجلك يعنفك شي شوية العنف ما يخسر والو، زعما الدنيا هاني، يقول لك الكلام الخاسر عادي، انت تقولي الكلام الخاسر. لان شوفي هذيك علاقة جنسية، واي واحد عنده واحد ال fantasme، اي واحد عنده واحد النوع ديال الكلام كيبغي يقولو، ماشي ضروري يقدر يكون قاصدو ولا سيء ليك بيه ولا شي حاجة. عادي الا قال لك الكلام الخاسر، الا قال لك الكلام الخاسر تقولي الكلام الخاسر. الا عنفك انت عنفيه. هاد ما كيخزرنيش ما فهمتهاش، زعما كيخنزر فيك خنزري فيه انت. اويلي اختي هذا واش مضارب؟ هاجر كنبغيك اح قلبي، حتى انا خويتي كنبغيكم نموت على جدبوكم الكلب. صافي ناخذ على ضمانتي، خذي masque diamant على ضمانتي. اشنو المشكل اللي عندك؟ خاصك تعرفي بدا المشكل، واش فيك الحبوب، واش وجهك بغيتي تبيضيه؟ الا بغيتي البيوضيه خذي masque diamant على ضمانتي تيبيض. الا وجهك فيه الحبوب خذي ال détox. انا خليت داك الاشارات ديال القحاب، داكشي ديال هذا كل نهار اشهار. انا 3 سنين خدامه مع السيده، داكشي من laboratoire مصادق عليه من طرف وزارة الصحه، نجربها على وجهي. انا شعري كنت دايرة coupe garçon، شوفي شعري تبارك الله فين واصل، راه قرب لي البزازيلو. هو صاحبتي قالت ثقي، هو على ضمانتي. ضمانتي غتشري خروف راه غا ماسك داير شي 80 درهم، حالتك ويامك. خالتو هاجر لاباس؟ لاباس بنيتي وهيله، الحمد لله، اللهم لك الحمد. شحال حبيبتي ال détox؟ دخلوا اختي على مولاتهم، انا ما عرفتش الاثمنه بالدرهم بالضبط. دارنا كيقولوا لي ما تسافريش معاه بوحدك، داركم راه فيهم الزمله. وقول لهم تطلب غير دخلوا معنا هزوك ليك، تمسحوا لينا خرا تبوزا. حيدي عليا من هاد الخرا، غتعصبينا نطرش دين امك الزمر. لا دارنا انت ما تسافري، مالك يا اختي؟ راه مجوج بك السيد، واش هو مجوج بك ما تمشيش معاه؟ شنو هو دابا هادشي عاوتاني اختي؟ انا ما فهمتش. وجلس حدا داركم احسن لك، عودي مشي معاهم، عودي مشي معاهم، سافري معاهم، خلي عليك الراجل يمشي يعيش حياته. والله الا كتمشي معاه بوحدك ويلي من غياكل منك النص. السيد راه باغي مرتو بوحدو، باغي تزبط ليه، باغي يمشيو للوطيلات، باغيين يخرجوا، باغيين يسهروا، ما باغينش كاع يرجعوا للدار، باغيين يقصروا حتى الصباح في الزنقه. ما الا ما تمشيش معاه بوحدك. غلاضيتي الله يعطيك العمى، تناكل من ثلاجه امك، صرت تقود عليا، تا مقابل ليا درمتك القحبه اللي ما جابته. خلي غير القحاب يحدا وليد، انت الزابل هذا بيني وبينك انا كاع. مالك اصاحبي مالك؟ راك زعما راجل وترجل واحد شوية قلت لي كري خرا المصيبة كحلة. اختي هو على برا ما كيدويش معايا بزاف، mais كيبغيني وكل شيء، وهو هذاك شبان لك. هو برا عندكم اولا اختلاف ديال الوقت، ثانيا هو برا ماشي جالس ناشر ترمتو والفلوس داخله عليه كالرمله، راه تيخدم عنده stress، والله يكون في العون. ياك تيبغيك ومهلا فيك، واش باقي بغيتي تقددي؟ هاجر s'il te plaît، les facettes ما كيديروش الريحه؟ اللي فمو مريح اختي راه مريح ب les facettes، لا بلا les facettes. اللي خانز دلقوشو خانز راه خانز من عند الله. Les facettes غير تيكذبوا عليهم، ما تيديروا لا ريحه لا حتى شي حاجه. قال لي الولد مات لي الولد في كرشي وراجلي عنده الفلوس ما خلصش لي ال clinique. ايوا سير السبيطار، الراجل راه داك الامل اللي كان عنده، ديك السمية اللي غادي يحمل ليه العروق والجذور والاصول، طلع ليه الخرا. الدري راه مات. ما كنت انت ال clinique بغيتي يفتحوا لك في ال clinique وصافي، الدري راه مات، سير الله يرحمه، سير للسبيطار يرحمه وقول لهم يحيدوا لك. علاش بغيتي ال clinique انت تتعلقي فين تفلقي؟ الراجل صافي مات ليه l'envie، مات ليه الدري، ما حيلتو الكنازه مسكين، ما حيلتو اللي كنتي باغي ال clinique. صافي ماشي مشكل، عادي، سير للسبيطار، مقود عليه ما عنده، سير للسبيطار. هاجر الله يعطيك طياره، امين يا ربي. نبقى نسافري بوحدو نشري على طبونكم بالحجر من الفوق. اختي عياوني بالتنمر على لوني، مال لونك؟ خراوي عادي جدا، فين كاين المشكل؟ ثقة في النفس. اختي انا داير لي الصمت العقابي، ايوا شوفي اش درتي لي في الصمت العقابي، حالتك انت لا هو. اختي هاجر نمره السيدة اللي كتبيع الماسك، راه هي ديما تنطاقيها لكم، ساليتو كركم وكركم سالا كرو، دابا تلقاوها كاينه هنا، كتبي لهم النمرة اللي كنتي هنا وجه الركبة. هاجر راجلي ولا ديما مع صحابو، انا عييت نصبر، كل سبت ما كيدخل حتى الجوج، ياك بعدا تيدخل. ايوا الحمد لله الراجل كيمشي دوك البارح اللي بحال هما تيسدوا مع الجوج، اما اللاسياني كيسدوا حتى الخمسة، والباترون الجبري ما كيسدوش كاع، كيديروا after party حتى الصباح. ايوا ما فيها باس اختي الا مشى قصر مع صحابو مرة مرة، ما فيها باس. ايوا عودي قصري معاه، كملي مع القصاره في الدار، مالك انتيا راسك مشعكك، حالتك وياك بيطانك مزغبين، ما ترحمي ما تخلي رحمه مولانا تنزل، ما تقصري معاه، ما ديري حتى شي حاجة، ما تخليش يخرج يقصر. وراجلك مسكين تيعيط وتيضرب تماره، تيبغي يخرج يبدل الجو. اختي جربي ديري لي الاجواء في الدار، وقول لك بهذا السبت بلا ما تخرج نقصروا في الدار، جربي ديري لي الاجواء الرومانسية وضربي شي حطه هي هذيك، ودوزوا شي ليلة هي هذيك VIP، وشوفوا واش غيمشي عند صحابو. انا مشعره بزاف، عافاك شنو عندي؟ عييت ما عنديش الفلوس الليزر. ديري la cire اختي، ديري la cire، هذوك المشعرات تيكونوا زوينة، تيكونوا حجبان طبيعيين مزغبين كحلين. ديري la cire المناطق بحال رجليك، فخاضك، المايو، فلاقيك، يديك، بيطارك، راه la cire كاملة غديريها مرة في الشهر، مرة في الشهر غتقطع لك واحد 350 درهم وغتهناي، وغيبدا الزوب غادي وكيخفاف. لا شي يعقدوك، مالك انت يا خلقتي راسك؟ هاكا كنتي دايرة مزغبه. ويلي اختي حروف كحلين وزوينين. قولي لنا شي حاجة للغلط. الخرا ساليتو خركم، نبقى انا نعاود نهضر كي باباغيو. اختي هاجر كنبغيه ولكن ما كنثيقش فيه. ايوا لا اله الا الله محمد رسول الله، الثقة اصلا ما خاصهاش تكون 100%، حيت الزمان تيغدر. تليفونك بكرو اللي تيجلس معاك السوايع والدوايع، تيجلس معاك السنين والمنين. جربي غلطي معاه في ال mot de passe، شوفي واش يتحل، الخرا اللي تحل. غلطي في mot de passe تليفونك شوفي واش غيتحل، والله ما يتحل. اليوم اختي كلشي يتزوج، بقيتو غير نتوما حالتكم. اختي لا اله الا الله، واش ما تتكبسوش، ما تتبارطاجيوش ال live، ما فهمتش واش نعستو، واش نمشيو نقودو في حالنا، ما حنا ماشي قد المستوى، طلعنا لكم في كركم، قولوا لنا اش كاين باش من الصباح وانا حال نتوما 600 تكبيسه، هادشي ما تيتبشرش بالخيري. ما نعرف اختي، ما نعرف. بنادم راه مريض اختي مع كرو، باغي يدير منا محتوى. خليه ينبح حتى يسالي. حتى حنا عندنا جوج عيالات اختي، الفلوس كاين، غادي واش يتزوج. الله يسهل اختي على بناتي مساكن اللي ما باقي ما تزوجوا، يعيشوا اللحظة ويعيشوا الاجواء حتى هما. حسن يبردوا الاولى، غيديوها غير الدود في التراب. هاجر، انا وراجلي 5 سنين زواجنا وبيناتنا الحشمة بزاف والوقار، حمات عندنا القضيه، شنو ندير؟ oui، الحشمه. على نتوما تتنعسوا بحوايجكم. انا بالنسبة ليا راجلك حالا طيبة تتنعسي حداه معريه مزبطه، صافي. المرة الاولى تتكون شي واحد شوية ديال الاستيحاء، تتنقصوا الضو، الاجواء والعيبيتيكات، صافي. من بعد اختي راه كلشي عادي. راه الله عز وجل قال في كتابه: وما غطاء لكم وانتم غطاء لهم. ما فهمتش انا، ما فهمتش عندكم تحشموا 5 سنين نتوما. 5 سنين عباد الله تيكونوا تبيريماو، دوزوا جميع انواع الاشكال، تيولي داخلهم داك الملل، تيبغيو يشونجيو. نتوما باغيين تحشموا، ايوا حشموا، زيدوا على حشمتكم. والله العلي ما يحشم. ما تبقاوش تحشموا بزاف. شوف اختي، جبديه انت دابا غنجيب هذاك النوع ديال الثقيل، فهمتي؟ احسن نوع في الرجال هو هذاك النوع الثقيل اللي تيحشم، تيحشم وما فيش لبسانه، ما تينبش ما تيهبش. هذاك هو اللي خاصك تصري عليه انت، هذاك هو اللي خاصك انت تجبديه، انت طيري عليه بجميع. اختي راجل هذاك، ماشي نقول لك اختي سيدي الرذيلة والفسق والعصيان، لا اختي، هذاك راجل حلال، ديري اللي بغيتي، ديري اللي عجبك، تصاري عليه، خليه هو منين يكون هكا حشمان، انت تصاري عليه، صافي. غطلعي مرة ولا الثانية غيولي هو تيتصارع. والله يتويكم الخير. وانتم كي درتوا الدراري، درتهم بالبلوتوث. اجي نسولكم، عزيزكم قال لي الحمام، الحمام ولا ما عرفتش الحيوان، قال لي كيتوالد عبر الهواء، واش بصح؟ انا قلت لها غير الشجر اللي كيتوالد عبر الهواء، كاين شي حيوان يتوالد عبر الهواء؟ شي حاجة البوم زوين اختي، ما نعرفت. سولي مولات الحصايات تفهم في داك الشيء، انا ما نعرفش. هاجر، حل الجلد، ايوا الزبع la cire. بقاي ديري ال gommage قبل ما ديري la cire، قبل ما ديري la cire ديري واحد ال gommage ولا واحد التدويشه، وعاد ثاني عند مولات la cire. قهرتوا عباد الله، تمشيو تحلوا بفلاقيكم حامضين حالتكم ويامكم. اللي باغا تمشي تغسل la cire، تغسل ترمتها مزيان وتغسل مزيان ودير جبان هذا، دير gel intime ودير بق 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 وتنشف. انت غادا تحلي على المراة وكوني تحشمي يا اختي، توضي الله يرحم لك الوالدين. والسيدة جات عندها ب les règles صاحبتي، قالت لها ديري لي la cire، قالت لها واختي نوضي نوضي، هادشي عندك تيشرشر. قالت لها انا كنت في الحمام وباقي هادشي، يلاه هبط ليا. ونعيش الشيطان، هادشي حنا عارفين داكشي ماشي بغيت اللي تيكون. تصفاي مزيان القضية عندك تولي مزيانه، وسيري يا اختي ضربي واحد الغسيله ونقي ونظافه من الايمان، وعاد ديك الساعة وسيري يا اختي حالتكم وياكم. الله يكون في عون مساكين الناس دوك الستيسيانات، قهرتوهم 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 قهرتوهم. والله الا صحاباتي الستيسيانات كيضلوا يشكيو من حفتك. مين حاكمتي؟ حاكمتها عند ما شاء الله، حاكمتها عند واحد المراة درت لها اشهار، فلوسها فلوس الاشهار كليتهم وخريتهم شحال هادي، والملحفه باقا عندي. ها هو جانا ال signal عاوتاني الخرا، عاوتاني الخرا. ويلي فاش فكرتيني، كنت esthéticienne شلا ما يتعاود. ستري عباد الله، ستري يا بنت الحرام، سترينا الله يجعل سيدي ربي يفضحك. ستري عباد الله، حنا تنقولوا من نظافة من الايمان، شلا ما يتعاود. باغا تعاودي، باغا ديري قناة في اليوتيوب تانتي تنوضي شوية عباد الله. واختي هادشي راه c'est trop، ودير وتكون فكرة النفس واحد شويه، ديري سر المينا، ما بقيتش تقولي اسرار الناس. تنتي وليتي جاي عندك قصديبتو تضربي ليه الطار والبندير. حشومه يا صاحبتي، احترمي راسك. من ستر اخوه المسلم ستره الله. حنا قلنا ما يتنقى، ما بغيناش نفضحوا المسنون. حالتك ويا زعما انت راه عندك غوز، حالتك ناري يا اختي. ها هو جانا افيرتيسمون عاوتاني. اختي غنمشي للانستغرام، الله يعاون العونات. هادشي اختي تدخل عليا بزاف، عليا تنهضر كلمة جوج تيجيني افيرتيسمون.